يخرب بيتك. والله طلع انت ما بيجوز عليك غير الشفقة، لانه اللي عرفناه عنك والله ببكي. حطك على الفوتي. انا بهنيكم والله، اثبتوا لي انه نظرية التطور مزبوطة، اصل البني ادم قرد. لك مختار دير بالك، اوعى اوعى تعملها. انت مانك واعي على حالك شو عم تساوي؟ ها؟ سمي بالرحمن. شو عم تعمل؟ لك انت مجنون. دفتر الماضي انفتح، يعني بدنا نكره من اول صفحة لاخره ورح يضل لاحقنا للقبر. شو بدكم تساووا؟ ان طلعنا ونزلنا رح نضل ولاد بديعة.